السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من قناتكم تعلم معنا الإلكترونيك والإعلامية. إن شاء الله اللي يحب يعمل ريشيرش واللي يحب يلقانا يكتب تعلم معنا الإلكترونيك هكا يلقانا احنا الأولى وإلا الثانية إن شاء الله. وإن شاء الله تعملوا جيم وتعملوا سبسكرايب باش ديما نهبطوا ليكور وباش ديما نحكيو وديما نقراو وديما نقدموا إن شاء الله. اليوم باذن الله باش نحكيو على لي ريزيستانس لاسوسياسيون دي ريزيستانس. ثم دو تيب اللي هما اون سيري اي اون باراليل. باش نبداو اون سيري ان شاء الله، ما نحبش نطول برشا باش ما يكونش الكور طويل برشا وممل ياسر. لي ريزيستانس اون سيري عندنا ان جينيراتور وعندنا دو ريزيستانس اون سيري، كيما نلقاو دو نلقاو 3 او بيان 4 والا اكثر سويفون انت تحب تعمل بالضبط نومبر دي ريزيستانس. باش نحسبوا فيه حاجتين هذايا، الريزيستانس ايكيفالون تاعو باش نحسبوا لا طونسيون الكبيره كيفاش تحسب بالضبط. دونك R équivalent des associations de résistance en série, R équivalent تاعهم égale à R1 plus R2. Brièvement, R équivalent égale à R1 plus R2. هذيك في l'association en série. La résistance équivalent la résistance équivalente des nombres de résistance en série égale la somme de tous les résistances. معناها نعملوا somme de tous les résistances اللي هي R1 plus R2. كان جاتهم واحد اخرى نطلع R3 et R4 plus. هذاك les résistances en série. باش نحسبوا توا لا طونسيون كبيره بالكل هنا، على خاطر عندنا طونسيون داليمونتاسيون خرجت من جينيراتور تمشي تلقاها R1 تولي R2. R1 تيح طونسيون شوي تعدل R2 اقل من الطونسيون الكبيره بالكل هنا. على هذاك اسمه السيستم هذا اسمه ديفيزور دو طونسيون، يقسم الطونسيون، ديما يقسم الطونسيون. لا طونسيون U1 égale R1 fois I اللي خارج من السيستم، U2 كيف égale R2 fois I. دونك U الكبيره égale U1 plus U2. لا طونسيون الكبيره اللي هي اونجي معناتها au borne du générateur égale U1 au borne du R1 plus U2 la tension au borne de R2. Donc la tension U égale à U1 plus U2. وكما كنا نحكيو هذا اسمه un diviseur de tension. هذا un diviseur de tension. نتعداو ان شاء الله للريزيستانس en parallèle. Le résistance en parallèle. الريزيستانس en parallèle نشوفوا في السيستم الصغير هذايا نلقاو فيه R1 et R2 كما كنا نحكيو قبل كنا نجم نلقاو R3 et R4 etc. عندنا un générateur et deux résistances en parallèle. عندنا الكورون اي هذايا، الكورون اي يمشي يخرج من الجينيراتور يلقى نو هنا نو تولي فما اي 1 اي اي 2. على خاطر ولا فما اي 1 اي اي 2 دونك صار ديفيزيون دو كورون، على هذاك اسمه ديفيزور دو كورون. سي ان سيستيم ديفيزور دو كورون. باش نحسبوا الار ايكيفالون ومن بعد نرجعوا للكورون قداش يجي. الار ايكيفالون دان سيستيم فيه دي ريزيستانس اون باراليل. ار ايكيفالون égale 1 égale à R1 fois R2 sur R1 plus R2. R équivalent تاع السيستم هذايا égale à R1 fois R2 sur R1 plus R2. هذاك ال R équivalent. Le courant باش نحسب الكورون هذايا au borne de toutes les résistances. I égale à U la tension الكبيرة U هذايا égale à U fois 1 sur R1 plus 1 sur R2. سهلة، هما دو فورمول تحفظهم تطلع كل شيء. U مثلا الإي الكبيرة égale à U fois 1 sur R1 plus 1 sur R2. اللي حاجنا به أكثر هو ال R équivalent. ال R équivalent égale à R1 fois R2 sur R1 plus R2. باش نتعداو توا ابليكاسيون صغيرة ناخدو عليها دو ريزيستانس باش نحطوهم اون سيري باش نحطوهم اون باراليل. نحطوهم اون سيري ونقيسو الفالور ونحطوهم ان باراليل ونقيسوا الفالور ونشوفوها تيوريك يقابل براتيك والا لا. باش نعملوا ام تي اكزرسيس فيه R1 وفيه R2 وباش نجربوهم الزوز اون باراليل باش نجربوهم الزوز اون سيري ونشوفوا الار ايكيفالون نتاعهم باش نستحقوا 1 ملتيمتر باش نستحقوا دو ريزيستانس قدامكم دو ريزيستانس توا حنا حاطيناهم اون سيري ومن بعد نحطوهم اون باراليل ونقيسوهم ان شاء الله. بدينا باول سيستم اللي هما دو ريزيستانس اون سيري. عندنا كعب ريزيستانس الاولى R1 وعندنا R2. R1 et R2 sont égaux. كل كعبة فيهم فيها
1 كيلو اوم معناها 1000 اوم. 1000 اوم هذيا و1000 اوم هذيا. الار ايكيفالون دو دو ريزيستانس اون سيري يقال R1 بلس R2. دونك 1 كيلو بلس 1 كيلو لازم نلقاوها 2 كيلو. نقيسو احنا اولا نقيسو الريزيستانس الاولى وحدها. نقيسو هذيا نلقاو فيها قداش فالور. نلقاو فيها فالور 980 قريب ل 1 كيلو. هذيك نقيسوها وحدها نزيدوها 1 كيلو اخرى. نورمالمون 1 بلس 1 يقال 2 كيلو. نلقاوها لهنا بريسك 2 كيلو. فوالا 1,97 بريسك 2 كيلو. هذوما اسوسياسيون دو دو ريزيستانس اون سيري يعطيونا ديما R1 بلس R2 بلس R3 اذا كان عندك انت R3. 2 كيلو ها هيك اسوسياسيون دو دو ريزيستانس اون سيري. توا نتعداو ان شاء الله لريزيستانس اون باراليل. بدلنا السيستم ولاو دو ريزيستانس اون باراليل كيما نراوهم. هذيك بورن نحطوها في الاولى في الملتيمتر والاخرى باش تجي لهنا. دو ريزيستانس اون باراليل باش نشوفوهم ايش باش يجيو. باش نعملوا اون ابليكاسيون نيميريك. باش نعملوا ابليكاسيون نيميريك نتاعها ونشوفوهم ايش باش يجيو. اسكو فالور كونفوندو او بيان نون. عندنا ريزيستانس ايكيفالون دي ريزيستانس en parallèle. معناها association des résistances en parallèle égale à R équivalent égale à R1 fois R2 sur R1 plus R2. application numérique بالنسبة للحالة متاعنا هذه اللي فيها 1 كيلو اوم كل كعبة ريزيستانس 1 كيلو اوم. دونك عندنا 1 كيلو اوم اللي هي 1000 فوا 1000 sur 1000 plus 1000 كما لقيناها هنا يلزمنا نلقاوها 500 اوم. براتيكمون نلقاوها 500 اوم. نحيو تيوريك ونشوفوا بالملتيمتر ايش باش يعطيونا لاسوسياسيون دو دو ريزيستانس اون باراليل يعطيونا بريسك 500 اوم. فوالا 500 اوم. هذيك 50 0,50 دونك خاطر كاليبر فيه 20 كيلو دونك هذيك 500 اوم. فوالا تيوريك اي براتيك سون كونفوندو. معناها السيستم اللي لقينا فيه كله صحيح وان شاء الله باذن الله معناها لازم نحسبوها تيوريك ومن بعد نشوفوها براتيكمون. فوالا كيما التيوريك كيما البراتيك. هذاك لي ريزيستانس لاسوسياسيون دي ريزيستانس اون سيري قسناهم واون باراليل قسناهم. ان شاء الله نكونوا ما طولناش عليكم وان شاء الله استفدنا الناس الكل وتعلمنا كيفاش نقيسوا لي ريزيستانس اون سيري اي اون باراليل. ونتلقاو ان شاء الله في الحلقه القادمه من حلقات تعلم معنا الالكترونيك والاعلاميه. ان شاء الله تعملوا جيم وتعملوا سبسكرايب باش نزيدوا احنا نحطوا لي كور ونفسروا ونقابلوا ان شاء الله في الحلقه القادمه باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.